الخير. انا رجعت لكم عاوتاني بواحد الشهيوه اللي سهله مهله، واللي عندها الرغيف اولا الخبز العربي راه متوفر في جميع المحلات، وعندها شويه د الكفته في الدار. دونك تقدر دير واحد الوصفه سهله مهله لوليداتها وتوجدها في واحد الوقت وجيز. خليكم معايا. الوغ نتعرفوا على المقادير. غنحتاجوا لحم مفروم اولا الكفته بالدارجه المغربيه. دونك الكفته ديال العجل ولا ديال البقر. دونك تكون بيان سور زوينه ما فيهاش شحمه بزاف، انا ما كنبغيهاش فيها الشحمه بزاف. وغنتبلوها اولا غنديروا لها التوابل اللي كتبغيو نتوما، يعني ماشي ما كاينش شي شروط في هذه الوصفه هذه. انا نقول لكم شنو درت فيها. درت فيها بصله مفرومه، بصله صغيره مفرومه. هذا القياس ديال واحد 750 غرام ديال الكفته، يعني نقولوا واحد كيلو الا ربع. الوغ درت فيه واحد البصله موين محكوكه ودرت فيه شويه ديال المعدنوس مفروم. الاخوات العربيات انا غنقول بالدارجه لانكم كلكم كتعرفوا هاد الوصفه هذه اللي هي ديالكم بيان سور، وصفه عربيه مشهوره او وصفه سوريه كتسمى صفيحه اللحم. الوغ كيف قلت لكم نرجع للتوابل. غنحتاجوا الملح، شويه د البزار، واحد الخلطه ديال اللحوم كنديرها انا. دونك عندي متوفره في البيت، يمكن لكم تزيدوها حتى نتوما الا عندكم. وبيان سور شويه ديال التحميره اولا شويه ديال الفلفل الاحمر مدقوق، وشويه ديال الكمون. دونك المعدنوس بيان سور مفروم كيف قلت لكم. حاولوا تكثروا شويه راه غير كيبنن. انا ضفت واحد اللمسه خاصه ديالي، هما كيديروها صراحه سامبل وبسيطه، ما كيديروش فيها الفرomاج. انا بيان سور العشق الابدي، الناس اللي كيعرفوني راه عارفيني علاقتي مع الفرomاج كيفاش دايره او الجبن. دونك ضروري كندير هاد اللمسه هذه ديالي، وكتجي بنينه بزاف، كيذوب داك الفرomاج لداخل وكيجي رائع. وكنحتاجو بيان سور الخبز عربي. الوغ خليكم معايا نوريكم الطريقه. اول حاجه غنديرو هي هاد اللحم المفروم، غادي نقوموا بالخلط ديالو مع هاد التوابل. سمح لي البنات قطعت لا فيديو الوغ كنت نخلط هاد الكفته هادي باش تمزج مزيان التوابل فيها. انا كنخلط بيدي، يعني حيدوا الشيكي يمكن لكم تخلطوا بملعقه ولا كل وحده دير داكشي اللي بغات. دابا غندوز معكم الطريقه اللي هي سهله بزاف. اول حاجه كناخذ واحد الكميه بحال هكا ديال اللحم المفروم. الوغ وكنحاولوا نسرحوها بهذه الطريقه على الخبز العربي ديالنا. غتجيكم شويه بيزار هاد لا ميثود، ولكن راها كتجي بنينه. هاد اللحم هذا ملي كيكون تيطيب في الفرن كيطلق البنه ديالو بيان سور في داك الخبز وكيجي زوين بزاف، وكتنسهلوا علينا الامور. عوض ما نوضو نديرو دي ساندويتش ولا شي حاجه اللي عندنا هاد الخبز العربي، وكنتو البنات برا ولا كتقضيو شي شغل ولا خدامات ولا كتقراو ولا نيمبورط كوا، فهاد الوصفه هذه راه هي سهله بزاف. يمكن لكم بيان سور ترافقوها بواحد السلطه ديال الخضر اللي حتى هي تكون سهله. ما تعذبوش راسكم بزاف، المطبخ كيدي بزاف ديال الوقت، وانا صراحه ما كيعجبنيش نضيع بزاف ديال الوقت في المطبخ، واخا كنعيا ما نحاول نبعد منه. فالهوايه ديالي هي هذه. دونك كنحاول ما امكن انني نقلب على وصفات سهله باش ما نتعبش راسي، وهذه هي النصيحه ديالي لكم حتى نتوما. الوغ دابا غادي نزيد معها الفرomاج. شوفوا اي نوع من الفرomاج عندكم استعملوه. انا عندي هنايا هذا غودا، جبن الغودا راه معروف مبشور، وعندي هنا جبن الشيدر هذا اللي على شكل مربعات، راه معروف فرomاج ديال ساندويتش ومتواجد في جميع المحلات بيان سور. فوالا كنزيدو الفرomاج ديالنا على هذا الشكل. فوالا وكناخذوا بيان سور واحد ولا تقسمات لي هذه من معليش تفاصون كلشي غادي يذوب. كنديروهم بحال هكا هادو ديال الشيدر وكنسدوها بهذا الشكل هذا. فوالا نحاولوا ندخلوا ديك الكفته مع الجنيبات الا خرجت لينا. هنا عمرت شويه بزاف وكنسدوها بهذا الشكل. فوالا انا غنستمر على هذا الشكل حتى نسالي كاع هاد الخبز العربي اللي عندي اولا هذا الرغيف كنعمرو بنفس الطريقه وغنرجع معكم. فوالا البنات انا دابا ساليتهم
يعني كملت بالطي ديال هاد الصفائح هادو الصفائح العربيه اللي بالخبز العربي واللحم المفروم. الوغ دابا هنا شنو غادي ندير؟ هنا غناخد واحد شويه ديال لاصوص طوماط كونسونطري اولا معجون الطماطم، وغادي نزيد عليه شويه ديال دبس الرمان. معروف دبس الرمان كيستعملوه بزاف السوريين والمشارقه في الطبخ ديالهم، راه كيتباع في مرجان، تقدروا تلقاوه في مرجان ولا في لا بيلفي، كارفور ولا نيمبورط كيل سوبر مارشي بالنسبه للناس د المغرب. وهنا راه كاين في المحلات العربيه والمحلات التركيه موجود. فوالا غنخلطهم مزيان وغادي ندهن بهم هاد الصفيحات باش يعطيو واحد اللون زوين دوغي فاش يكونوا كيطيبوا في الفران. وغندخلهم الفران بيان سور على درجه حراره 200 اولا 190 درجه لمده 15 دقيقه. وهانتوما معايا. نسيت واحد الحاجه مهمه اللي هي كنضيفوا ليه واحد شويه، واحد 2 معلقات ديال الماء باش كنحصلوا على واحد الخليط اللي شويه خفيف باش كيسهل علينا الدهن ديال هاد الصفائح. فوالا كنحصلوا على هاد الشكل هذا، على خليط على هاد الشكل، يعني بهذا القوام. دونك بالنسبه لدبس الرمان كنزيد غير واحد شويه، فريمون راس المعلقه راه كافيه، لان كيعطي واحد الحموضه. اللي ما كيعجبوش ولا اللي ما عندوش يقدر يستغنى عليه، يدهن غير بلاصه طوماط نورمال. فوالا دونك كنقوموا بالدهن ديالهم على هذا الشكل هذا. فوالا انا غنستمر في الدهن ديالهم وغندخلهم الفران، ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي ديالهم. خليكم معايا. وهنا درت واحد لا سالاد سهله مهله، يعني عشوائيه، فيها غير الخس ومطيشه، طماطم، خس والخيار بيان سور. كنزيد واحد شويه د المعدنوس، دائما كنحاول ندخل المعدنوس لوليداتي اولا البقدونس باللغه العربيه، كندخلو لوليداتي في لي سالاد، في لا سوب، هذا من الاحسن اخضر في لي سالاد، كنستافدوا منه كتر. علاش؟ لان غني بالفيتامين سي وما كتلفش، ما كيتلفش هاد لا فيتامين بالحراره ديال الحراره الا كنا غنستعملوه مثلا في شي طبخه اللي غادي نطيبوها. فوالا دونك الفيتامين سي مهم بزاف كيف قلت لكم، خصوصا في هذا فصل الشتاء، فنحاولوا ناكلوه في مواد غذائيه بحال هكا، بقدونس، نعطيو لوليداتنا البرتقال بزاف، والا ما كانوش كيبغيو ياكلوا هكاك نديروه لهم عصير، يعني باش يستافدوا منه. راه مهم بزاف، كيقوي المناعه كيف قلت لكم، وكيحميهم من الزكام. فوالا اي فوالا البنات، انا رجعت لكم من بعد ما خرجتهم من الفران وقديت بيان سور لو غوبا فينال. ها انتم كيفاش كيجيو فريمون زوينين. طايبه ديك الكفته اللي لداخل، لان الكفته دغيا كطيب، وداك الفخوماج كيجي فريمون دايب. فوالا دونك درت معاهم صراحه شويه ديال لي فريت. مره كندير لي فريت صراحه الله لوليداتي، ماشي بزاف، مي مره فريمون مره. وهادشي اللي كاين. كنتمنى تكون الوصفه عجباتكم، راها فريمون سهله وما كتاخذش بزاف ديال الوقت. حاولوا تجربوها، وكنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، والى فيديو مقبل ان شاء الله. يلا خليتكم على خير.